حضرتك شكد عندك اولاد؟ سؤال صعب، بس أنا حادث بحياتي فقدت باثنين من بناتي، الاثنين بعد 3 ايام. هسه كنت احكي وياها نوده، قلت لها انا كل سنة بالسنويه مال بناتي اسوي فد برنامج، هذه السنة اريد اغير. السنوية الثالثة مال فاطمة وتهاني والاء. فاطمة وتهاني والاء تعرضت حادث بيتي، انفجر السبلت، احترق بيتي بالكامل. عندي ذو الفقار يعاني من لوكيميا الدم، بدايتها كنت ماخذه اني فقوره عنده جرعه. يعني طلعت هم بالبيت، اتصلوا بي تقريبا الساعة 3 انه بيتك انتهى. اني راسا من حالات روحي ما اسال على وش، قلت البنات عطت الحالي، يعني ما اعرف اكو فد غريزة كانت بداخل انه البنات هم اللي يتاذوا. صارت القصة مالتي قضية تقريبا راي عام، صارت يعني على مستوى دول مو بس عراق.